Salam alaikum. Inch'Allah, dans cette vidéo, on va corriger l'exercice concernant les fonctions d'agrégation. Comme vous voyez, on a trois tables. La table étudiant, matière, évaluée. L'identifiant de la table étudiant est N étudiant et celui de la table matière est code math. Et pour la table évaluée, on a ce qu'on appelle clip primaire composé. La composition des deux clips primaires qui sont N étudiants et code math. Passons à la première question. Là, on a quel est le nombre total d'étudiants. فهاد la requête بغينا نحسبوا le nombre total des étudiants اللي عندي في la table qui est étudiant. Pour cela, on fait appel à la fonction count select count. Comme on a dit la dernière vidéo كيف قلنا في الفيديو الاخر la fonction count يمكن لك تخدمها مع n'importe quel attribut que ça soit يكون numérique ou la texte ou la date. Par exemple باش نحسبوا le nombre des étudiants يكفي نهز un attribut parmi les trois attributs comme ça from la table qui est étudiant. كيف قلنا ديما les fonctions d'agrégation كنعطيهم des alias. Maintenant نقول nombre des étudiants. C'est clair? Quel est le nombre total des étudiants? Select count N étudiants from étudiants. تبان لي راه واضحة. Question 2. Quelles sont parmi l'ensemble des notes la note la plus haute et la note la plus basse? إذا هنايا بغينا نحسبوا أعلى نوت وأدنى نوت. إذا باش نحسب la valeur max عندي la fonction max. Pour déduire la valeur min عندي la fonction d'agrégation qui est la fonction min. غادي نديرو select max. اش غادي نقول هنايا نوت حيت بغينا لا نوت ماكس ولا نوت مين ونعطيها واحد الالياس باغ اكزومبل نسميها نوت ماكس وهنا غادي نقول مين نوت مين from étudiant. Non, plutôt from évalué. إذا شلي مطلوب مني بغا لا نوت ماكس et la note min. هنا غادي نخدم بطابلة وحدة اللي هي évalué. Passons à la troisième question. Quelles sont les moyennes de chaque étudiant dans chacune des matières? إذا هنا الريزولتا تاع لا روكيت اش خاص يكون عندي فيها le nom ديال l'étudiant virgule le nom ديال la matière virgule la moyenne obtenue. واضح. نبداو select قلنا بغينا le nom ديال l'étudiant اللي هو nom virgule le nom ديال la matière اللي هو libellé maths. وعندي la moyenne note هنا عندنا نوت. ردوا البال هنايا ما تمشوش هنا منين قال لكم لا موين ما تفكروش افي جي. علاش؟ حيت هنا كل ايتيديون راه عنده الحق يدوز هذاك ليكزامان في لا ماتيير اون سول فوا.
سكيفي هو هاد لا نوت اللي جاب في هاد الماتير راه هي لا مويان تاع لا ماتير. لو كان عندنا لا بوسيبيليتي ان ليتيديون يمكن يدوز في نفس لا ماتير بليزيور فوا، ديك الساعه خصني نعيط لا فونكسيون افي جي. وملي غادي نعيط لا فونكسيون داغريغاسيون افي جي وهي ديجا مع هاد لي دو اتريبيو، اوبليجي عليك تعيط لا كلوز جروب باي. واضح؟ اذا هنايا ما تمشيوش تفكروا في لا فونكسيون داغريغاسيون، انا راه غادي تخدموها عاديه. اذا هنايا فروم، هنايا خصني نحط لي 3 طابل اللي هما étudiant virgule matière virgule évaluer. where هنايا خصني لابد نذكر لا غولاسيون اللي هي اش évaluer point évaluer point n étudiant égale étudiant point n étudiant and évaluer point code math égale matière point code math. كيف قلت لكم هنايا ما تفكرش بانك خصك تخدم بافي جي، ولو كنت غادي تخدم هنا بافي جي خاصك تعيط على هنا على كلوز جروب باي وتحط فيها لي دو اتريبيو. كيف قلنا راه اون فوا تكون عندك فونكسيون داغريغاسيون مذكوره في سيليكت ومعها دوطخ اتريبيو، راه اوبليجي عليك تخدم بلا كلوز جروب باي. سي كلير. ندوزو لا روكيت نيميرو 4. هنايا في لا روكيت نيميرو 4 قال لك quels sont les moyennes par matière. quels sont les moyennes par matière. اذا خصك تفكر ان الريزولتا تاع الروكيت خصها تكون كومبوزي دو دو كولون. لا كولون الاولى غادي نافيشيو فيها لي نون دي ماتيير، وحداها غادي نافيشيو لا موين. اذا غادي نقول سيليكت نون ماتيير هو اش، هو ليبيلي مات. ليبيلي مات نتوما راه او افيك اكسون فيرغول. هنايا عندك لا موين. كيف نعيط لا فونكسيون ا في جي. هاد المرة ا في جي معاش تخدم ليا، تخدم ليا مع لاتريبيو نوت، حيت كيف قلنا ديك النهار لا فونكسيون ا في جي راه كتخدم سولمون مع لي فالور نوميريك. عطيها واحد لالياس مثلا نقول موين جينيرال فروم لي دو طابل اللي خدمت بهم اللي هما ماتيير مع لا طابل ايفالوي. هنايا فوير غادي نقول ماتيير بوين كود مات égal évaluer point code math. إلا درتي هكذا راه الروكيت عندك انكوريكت. علاش؟ حيت عندك اتريبيو مع فونكسيون داغريغاسيون. قلنا ديما ملي يكون عندي شي اتريبيو مع اون فونكسيون داغريغاسيون راه اوبليجي عليا نزيد لا كلوز جروب باي. جروب باي وكنحط فيها ديما داكشي اللي مذكور في سيليكت باستثناء لي فونكسيون داغريغاسيون. الترتيب ما تيهمش. لو كان عندي هنايا بليزيور اتريبيو ابار لا فونكسيون داغريغاسيون خصني نحطهم كاملين هنايا في جروب باي، ما تيهمش الكلاسمون ديالهم. ندوزو لا سانكيام كاستيون. هنايا قالك كال لا موين جينيرال دو شاك étudiant. اذا هنايا بغينا كل étudiant نحط لو نون ديال l'étudiant قدامو نحط ليه لا موين جينيرال اوبتوني. واضح؟ وي ندوزو select le nom ديال l'étudiant هو n étudiant. هادو غادي نحطوهم في لا ميم لين باش يعطيونا شويه ديال لاسباس. هكذا احسن. 5 قالك quelle est la moyenne générale de chaque étudiant. اذا خصني نقول select le nom ديال l'étudiant فيرغول. باش نحسب لا موين جينيرال ديال l'étudiant واش خصني ندير؟ خصني نشد كل نوت ونضربها في الكويفيسيون تاع لا ماتيير وندير لا سوم تاع هاد لا ملتيبليكاسيون. سيتادير خصني نقول لا سوم ديال الكويفيسيون فوا نوت.
divisé على la somme ديال les coefficients des matières. واضح. غادي نقول select non وهنايا somme ديال note fois coefficient math divisé على somme ديال كويف مات. هنايا ما خصكش تمشي نتا وتخدم تقول راه راني نخدم افي جي نو، حيت هذا كالكولي خصك نتا تحسبو. ونجي هنا نعطيه واحد لالياس راني نقول ليه مثلا موين جينيرال فروم لي تخوا طابل باش نربح شويه لاسباس. فروم لي تخوا طابل لي هما étudiant évalué و لا troisième table اللي هي matière where نحط لا relation ديجا راه صاوبنا في لا كيسيون 3 سي با لا بين نكتبوها. مي كيف قلت لكم هنايا حيت انايا عندي اتريبيو مع فونكسيون داغريغاسيون، اذا خصني نزيد لا كلوز جروب باي ونقول نو. ندوزو لا سيزيام requête. Quelle est la moyenne générale de la promotion? Quelle est la moyenne générale de la promotion? أنا مطلوب مني حاجة وحدة اللي هي moyenne générale. إذا سيلكت بتكون فيها غير شي حاجة كتعطيني لا moyenne générale، ما غاديش تكون عندي شي حاجة أخرى. إذا راه باين ما غاديش نحتاج لا كلوز جروب باي باش نحسب لا moyenne générale ديال تاعت لا بروموسيون. اش غادي ندير؟ أنا ديجا هنايا حسبت لا moyenne de chaque étudiant ديال ان étudiant. واضح. إذا أشنو هي لا moyenne générale؟ هي لا somme تاعت لي مويان كاملهم تيفيزي على لو نومبر دي زيتيديون. اذا يكفي نتا تجي هنا وتقول سيليكت سام سيليكت سام ونجي هنايا ونحط هاد ليكسبرسيون كامله، حيت هذا هنا حسبت لا مويان جينيرال دان سول ايتيديون. اذا يكفي نهز هاد ليكسبرسيون كامله ونحطها هنا ديفيزي على لو نومبر دي زيتيديون، و لو نومبر دي زيتيديون ديجا انا حسبته في لا روكيت الاولى. فروم حتى هنا راه خدمت بلي 3 طابل سكيفي راه عندي نفس لا كونديسيون ديال لا روكيت بريسيدونت. ندوزو لا ديرنيير روكيت. هنا اش مطلوب منا؟ قال لك quels sont les étudiants qui ont une moyenne générale supérieure ou égale à la moyenne générale de la promotion. هنايا اون فوا غادي نقراو لا روكيت خص يبان لك بان عندك واحد لا كونديسيون على اون فونكسيون داغريغاسيون. مي هنا بغيت نكومباري انا مع شي حاجه اللي اصلا انا ما عنديش، اللي هي لا موين جينيرال. باش نفهمو مزيان هاد لا روكيت هنا خصك تخدم سكون ابل لي سو روكيت. حنا غادي نبداو نقولو بحال قلنا حنا في الاول غادي نصاوبو هاد لا روكيت بهاد لا كاستيون، بحال بيان نقولو quels sont les étudiants qui ont une moyenne générale supérieure à ou égale à 10. غادي نخليو هاد لا كونديسيون ابري نبداو. اذا غادي تقول select étudiant point étoile from étudiant. مي هنا خصني اول حاجه خصني نعرف بدا خصني نريكوبيري لا موين جينيرال تاع هذاك ليتيديون. سكيفي غادي نمشي غادي نهز لا روكيت اللي صاوبت في لا كاستيون 5 وي، حيت هنايا تنحسب لا موين جينيرال تاع ليتيديون.
إذا غادي نهز هاد لا روكيت كيف هي ونحطها هنا. واضح؟ إذا هنا درت جروب باي نو. كيف قلت لكم هنايا عندي اون كونديسيون اللي هي 10 اللي هي لا موين جينيرال سوبيريور ا 10. لا موين جينيرال حسبناها بهذا بهاد ليكسبرسيون. إذا يكفي نتا تجي هنا وتقول وتزيدنا لا كلوز هافينغ اللي هضرنا عليها هذيك في لا فيديو بريسيدونت. إذا يكفي هنا تجي تقول هافينغ وتحط هذيك لا كونديسيون وتقول supérieur ou égal à 10. بحال هنا جاوبت على هاد لا كيستيون. بحال بغيت نقول les étudiants qui ont une moyenne générale supérieure ou égale à 10. Mais moi ما بغاوش à 10. هما بغاو les supérieurs à la moyenne générale de la promotion. واضح؟ و la moyenne générale de la promotion فين حسبناها؟ هي la question 6. غادي نهزها comme elle est. Question 6 هي هادي لا روكيت. إذا هنايا بيقول لك كبر من لا موين جينيرال. إذا غادي نجي هنا غنفتح واحد البارونتيز ونسدو. إذا هادشي اللي تيكون هنا اونتر بارونتيز كنسميوه سو روكيت. هادي هي الروكيت برينسيبال وهادي هي لا سو روكيت اللي تابعه ليها. يكفي تجي نتا هنايا وتحط هاديك ليكسبرسيون كاملة. باش يبان لكم بأن داكشي كله تابع لا سو روكيت. إذا هنايا كيف قلنا هنايا حسبنا لا موين جينيرال ديال لي زيتيديون. مي هنا زدنا اون كونديسيون. هما بغينا دوك اللي لا موين جينيرال تاعتهم كبر من لا موين جينيرال ديال لا بروموسيون. انا في هذه الحاله ديما فاش تنبغي نكومباري مع شي حاجه اللي انا ما عارفهاش راه اوبليجي عليا نزيد اون سو روكيت. لو قال لك هنايا بغيت اللي عندهم لا موين جينيرال تاعهم سوبيريور 10 كان يكفي نقول هافينغ ونحط هاد ليكسبرسيون ونحط سوبيريور 10. مي هنا بغيت نكومباري مع شي حاجه اللي هي اصلا انكوني عندي اللي هي لا موين جينيرال اللي خصني نحسبها. باش نحسبها كندخلها في اون سو روكيت. هنا تيبان لي راه كملنا ليكزارسيس. نتمنى تجربوا عندكم هادشي اي بون شونس.